السلام عليكم زبائننا. اليوم عندنا هاي العصاره مال الفواكه والخضروات ماركة اونكس. طبعا الماركة تعطي ضمان مده سنه، ضمان حقيقي للجهاز، والطاقة مالتها 800 واط مثل ما نشوف. راح نعصر بيها، طبعا بيها سرعتين، وراح نعصر ونشوف ادائها شلونه. هاي راح نشغلها، هاي السرعة ناصر العادة.